بس قبل ما نعبر عن المقطع بدنا لايك شير وكومنت وسبسكرايب لنستمر بنشر مزيد من الفيديوهات. لا تنسوا تفعلوا زر الجرس اهم شغله، وما تضيعش على 200 مشترك. خلينا نوصل نكبر لرمضان لان انا بتعب في المونتاج وبتعب خاصه في الفيس كام. يلا نخش في المقطع. يلا بلش. نحب رقية. قهوة. أنا حمار في صنع القهوة، مش عارف أسوي قهوة. يوب بسويها ثقيلة أو بسويها خمينة خمينة. يا ربي يا ربي. انت سوي نسكافيه. راحت موفقة. Team match, let's go. أنا بسوي قهوة أمريكية يا هوبي. شايفني كده هاجم علي في شوت جن. مفكرني بوت. مين هو اللي هاجمني في شوت جن يا زلمة؟ مين هو اللي هاجمني في AK أم وشوت جن وبصر؟ متخيلين علينا نار خسرتونا طبعا. فريق طبعا بالراس. علينا كتلت واحد لو الثاني جاي بنص. علينا يلا انا ربنا يا ربنا. هدف 24. انا ولا كل لحد الان. احمد تزكش كلات. يا ربي لحد الان صف ولا واحد صفر كان. علينا وين مكمبر. انت قديه ذابح؟ اسلوبه كمبور وغدار في نفس الوقت. Killing spree for the red team. وداخل علينا. والله لازم من لا شotgun. والله لازم من لا شotgun. والله لازم من لا شotgun. يلا اللوبي اللي بعده. ايوه اول اللي بعده. يلا واحد اهلا وسهلا يا مالي واحد مش كاتب ولا واحد. واحد وين اما هذا هو الشotgun. انا عارف نشوف يستفزوا. انا بنضغط نفسيا. هي بالشotgun راح لعيونكم بس. هذا بالشotgun نوب، بس الشotgun ما هو قوي. بس مش عارف ليه ما حدا بيحبه. عشان هي ما زلطة. هي ما راحت علينا. اوي كذلك.
ايوه 5 كلات. Target down. اي تبوتا كبيرة. I need a weapon. هذاك متورم علي انا مفتح كل 24 قتلت نفسي. عن عرضهم يا زلمة، شوف اثنين علي والله حرام. وينكم انتو بوتات؟ افزعوا. احكي عالدرم اثنين الخرا الزفت، وهذاك اجا غدر. Be careful. You're losing the اخذ chain. اوزي. The blue team doesn't have a lot of time left. ولك كرب هذا بشجن مستفز يا زلمة. Half أنا the واحد match is هناك. over, and the red team is in the lead. احمد طب ليه احمد؟ زمان انت رحت وين ضربت؟ يلا هذه ذات الكلب لو تعرف ان الكلب قريب عليها. صحيح ايوب، شو اسم المعلمة اللي انت بتروح عندها؟ اني اللي بتقرا بدون عندها. تجربة اسماء. Nice shot. اي علينا. وين بقتل ايوب؟ والله لا دعس عنيها. الله اكبر يا احمد. يا خلص حاج فوزونا فوزونا. بنقدر نفوز. Red team victory. يا من لا ينظري حروف بعدك تمت مش ولا ينظري حياتي في بعدك تمت مش. هون يا شباب كنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسى تعطينا لايك شير كومنت سبسكرايب لنصل 12 زين من الفيديوهات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام خير وختام. انتظرونا في المقطع الجاي. I try to keep a diary too late.